السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي يوميات كريمة with كوكي. رجعت لكم بفيديو جديد اللي هو روتيني في شهر رمضان. خليكم مع الفيديو. بالإضافة إلى مقتطفات من ليلة القدر المباركة. هنا كنت درت الخضرة باه نوجد الحريره، راني دايرتها طيب شي ربع ساعة هكا، من بعد نديرها في لاشوار. هنا راني نوجد في البصل باه نخدم شكشوكه تاع الفلفله. خطرت نديرها بالطريقة تعجبني احسن من المشويه، وخطرت نديرها مشوية، كل خطره وكيفاه. بالنسبة لهاد الفلفله اللي عندي، هذه تجي مليحة، تجي صغيرة تقطعها يجي ساهل، عكس ديك الكبيرة اللي تجي واعرة. هذه تجي مشوية وتجي كمان بهذه الطريقة تجي بنينه. كنت ضفت الطماطم الحب كنت ربيتها، وضفت له شوية ثوم شوية زيت. وهنا كنت وجدت السلطة باه ندير l'hors d'œuvre. هنا ما كانش عندي ال betterave، درتها برك وحدها. هنا هذه الخضرة نتاعي، درت فيها الحريره، ندير فيها انا البطاطا والزروديه، ندير فيها ال courgette. ال courgette تعطيها بنه بزاف هايلة. ايوا ندير فيها التشيشه. التشيشه بالنسبة للتشيشه عندي واحد الماركة، دوك نشاركها معاكم. والبصل وطماطم الحب نضيف 4 حبات. هذه التشيشه ماركة سموها الشفاء. مش حاجة بزاف باه ما تجينيش ثقيلة بزاف الحريره، تجيني ما ثقيلة ما خفيفة، تجيني مليحة متوسطه. هنا كنت وجدت l'hachoir تاعي باه نرحي الخضرة، نزيتها شوية من الماء. هنا نخير السرعة الاولى كاع في الاختيارات، وعادي ترحي لي مليح ماشي. بالنسبة لتوابل الحريره نضيف ليها الفلفل الاسود، الكركم، الزنجبيل، الملح، نضيف ليها القزبر المرحي والتوابل نتاع الحريره، راس الحانوت نضيفها كاع من التالي، والكروية والكرافس والثوم والقزبر بطبيعة الحال. هذه الحشوه نتاع البوراك تاع اللي نديرها في الكوشة، انا ما نقليش، نديرها في ال four. ندير فيها الكفتة نتاع البقري، ندير فيها شوية زيت، ندير فيها بصله مقطعه صغير، ندير فيها شوية ثوم، مرات ما نديرش فيها ثوم، ندير فيها الفلفل الاسود فقط. ومين نبدا نشكل في البوراك نضيف ال fromage tartiné من الفوق. وحب الغير قيام الليل صيام، شهر فيه يوم أفضل من كل الأيام، تفتح أبواب الجنة، يغفر لذنوب الأمة، شهر الصبر والهمة، ونضع الزينة فرحا، أهلا يا أعظم شهرا، نرجو أن تبقى دوما شهر الخير وحب الغير قيام الليل صيام، رمضان رمضان شهر فيه يوم أفضل من كل الأيام، رمضان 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 رمضان، كرمك الله وفضلك وأنزل فيك القرآن، كرمك الله وفضلك وأنزل فيك القرآن، رمضان كريم. شهر الخير وحب الغير قيام الليل صيام، شهر فيه يوم أفضل من كل الأيام، تفتح أبواب الجنة، يغفر لذنوب الأمة، شهر الصبر والهمة، وحب الغير قيام الليل صيام، شهر فيه يوم أفضل من كل الأيام. رمضان رمضان. تفتح أبواب الجنة.